وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. أخي الكريم، يعني هذا التقسيم، أول الحديث حسن عند الترمذي وابن ماجه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: حسين مني وأنا من حسين. ولا شك أن حسين منه عليه الصلاة والسلام، وحسين ينسب إليه إلى محمد صلى الله عليه وسلم، وليس محمد ينسب إلى حسين. فالحديث حسين مني أي أن حسين ينسب إلى النبي صلى الله عليه وسلم، لأنه يعني جده من جهة أمه كما تعلم، وليس أن يعني النبي صلى الله عليه وسلم ينسب إلى حسين، هذا غير صحيح. النبي صلى الله عليه وسلم نسبه إلى أبيه وإلى جده وهكذا. ما قال صلى الله عليه وسلم أنا حسيني، ما قال هذا الكلام أبدا، وهذا غير صحيح، وهذا فهم سقيم، ولا بد أن نكون حسينيين. وهذه من البدع، والله هذه من البدع. والصحابة ما كان عندهم هذا. لو كان عندهم هذا ما نهى ابن عباس رضي الله تعالى من الحسين أن يخرج إلى العراق، ولم ينهه أيضا ابن عمر بأن يخرج إلى العراق. نهوه الصحابة لما عرفوا أنه ستكون هناك فتن وقتال رضي الله تعالى عنه وأرضاه. فلا شك في محبة حسين رضي الله تعالى عنه، وأنه هو الحسن من سيدا شباب أهل الجنة، وهذا لا يخشى ولا خلاف فيه أن أهل السنة يحبونه. ثم الأمر الآخر يزيد، من قال أن لا بد أن نسب؟ إذا كان فرعون وهو أكبر رجل على وجه الأرض ما أعلم منه إلا إبليس، إنه يدعي الربوبية والألوهية، لم يأمرنا الله جل وعلا أن نكفره، وأن لا هذا قد علم انتهينا منه، ما ألزمنا بهذه الأمور. فقضية أننا لابد أن نسب يزيد هذا مذهب رافضي، هذا مذهب رافض. والنبي صلى الله عليه وسلم يقول: ليس المؤمن بلعان ولا طعان ولا فاحش ولا بذيء. المؤمن ليس بلعان. فقضية أنه لابد أن نلعن يزيد، لماذا نلعن؟ لابد ما الذي أوجب علينا هذا؟ هل رسول الله صلى الله عليه وسلم أوجب علينا أن نلعن يزيد؟ أعطونا بدليل يوجب علينا لعن يزيد حتى نقول نعم نحن يزيدية. هذه المسميات مذمومة في الشريعة. إذا كان مسمى الأنصار والمهاجرين مسميات شرعية والله سماهم ومسميات يفتخر بها، فلما وضعت في غير محلها ذمها صلى الله عليه وسلم، ما قال أبي دعوى الجاهلية. لما قال رجل يا للأنصار وقال رجل آخر يا للمهاجرين، قال صلى الله عليه وسلم أبي دعوى الجاهلية. فكيف بأسماء أيضا لم تثبت شرعا ونلزم أنفسنا والناس بأن يسموا بها؟ هذه دعوة جاهلية، هذه دعوة جاهلية، وهذا لم يرد عند السلف بارك الله فيك. ولم يقسم الناس لا يزيدي ولا حسيني، بل هذا من شأن الرافضة، هذا من شأن الرافضة، ليس من شأن أهل السنة. وأهل السنة يكفون ألسنتهم عما شجر بين الصحابة، وهذا مما يصل مما شجر بين الصحابة، هذا امتداده. فهذا الكلام غير صحيح، وهذه فتنة شيطانية وكلها جهل ولا علم والله في ذلك. بارك الله فيك.